الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، من بين دروس هذه الدورة المباركة التي امتدت ل16 يوما، تلك الأيام التي كانت أنوارا متتالية نهل منها الأنصار زاد المسير، وتوحدت فيها قلوبهم على قلب رجل واحد، فخرجوا منها مصابيح للأمة يضيئون لها طريق العز والتمكين. في هذه الدورة المباركة برز درس كان له في القلوب وقع لا ينسى وأثر لا يمحى، خاطرة ليست كبقية الخواطر. نعم، ذلك الدرس وتلك الخاطرة كان هو درس الإيمان واليقين للشيخ خالد أبو الرجال. نعم يا أخواني، وهنا نقف بكم وقفة بسيطة لنتعرف على هذا الرجل الهمام. فمن هو الشيخ خالد أبو الرجال؟ هو أحد الأركان الأربعة الذين نهضت على أكتافهم هذه الحركة وهذه الدعوة، فهو ركن مكين من أركانها، ووتد راسخ لا تزلزله المحن والخطوب، وجبل من الإيمان واليقين، وصخر من الصبر والثبات، وعلم من أعلام الفداء والولاء للسيد التهامي عليه السلام، وأرواحنا له الفداء. الشيخ خالد أبو الرجال رجل أوقف عمره فداء وجعل ولاءه عهدا لا ينكث. من يروي تضحية هذا الرجل يروي قصة سجن وإباء ودعوة وفداء. نعم، فبداية سجنه كان 2 ثم 2 منها 9 أشهر في زنزانة انفرادية، ثم تلتها 1 و2 منها 1 وشهر كذلك في زنزانة انفرادية لا جليس له إلا ذكر الله، ولا مؤنس له إلا الأمل بلقاء الإمام التهامي عليه السلام، وأرواحنا له الفداء. ساوموه على حريته، قالوا له لن يكلفك هذا الأمر إلا توقيعا واحدا، نعم، تبرأ فيه من السيد الشريف حسن التهامي وتعلن ولاءك لعبد الملك الحوثي. فهنا وقف شامخا عزيزا فرفض رفضا قاطعا لا تراجع فيه ولا مؤاربة. لم تكن المسألة عنده مجرد ورقة توقع، بل كانت وفاء وولاء لرجل آمن به وصدق بدعوته ورأى فيه ما لم يره في غيره. نعم، فقد ربط مصيره بخطاه وعلق قلبه بولائه، فأبى أن ينزع ولاءه من صدره لهذا الرجل، أبى أن يطفئ النور الذي أضاءه الله عز وجل في طريقه وفي قلبه. نعم، فرفض أن يتخلى عن السيد الشريف حسن التهامي، ثبت على عهده له وتمسك بولائه له، فبقي في الزنزانة حرا شامخا عزيزا. نعم، ما وهن وما تضعضع وما تراجع، بل ظل كما هو جبل من الإيمان وصخر من الصبر وعلم من أعلام الولاء للسيد التهامي عليه السلام، وأرواحنا له الفداء. فجازاه الله عز وجل بأن أخرجه من الزنزانة وأخرجه من السجن أكثر ثباتا وأشد عزما وأرسخ ولاء. نعم، خرج كما يخرج الذهب من النار، طاهرا مصقولا متوهجا بنور الله. فتح داره يوم أغلقت الأبواب، كما فتح الأرقم داره لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فأصبحت داره منارة للأنصار ومدرسة يتخرج منها رجال على سيرة الصحابة من الطراز الأول مهاجرين في سبيل الله. نعم يا إخواني، فقد بذل هذا الرجل ماله وجهده وعمره وكل ما يملك، فتجدوه رجل كل لحظة في حياته جهد. نعم،
فهو ركن من أركان هذه الحركة، وصوت من أصوات هذه الدعوة، وعلم مرفوع لا تنكسه السجون ولا تطفئه الخطوب. حقا كان بقية من زمن الصحابة الأول، كلامه كله عن الله عز وجل، فكان درسه الإيمان واليقين. كل كلمة ينطقها في هذا الدرس كانت حبلا يوصل قلبك إلى الله عز وجل. علمنا كيف نتوكل على الله، وكيف نخلص لله، وكيف نصبر لله، وكيف نشكر الله، وكيف نثبت على طاعة الله، وكيف نستشعر معية الله في السر والعلن، في الضيق والسعة، في المحن والمنح، كيف نحيا لله ونموت لله وحده لا شريك له. علمنا أن الله وحده هو الضار والنافع، وأن غيره لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا، وأنك إذا كنت مع الله فمن ذا الذي عليك، وإذا كان الله عليك فمن ذا الذي يكون معك. علمنا أن الله هو مسبب الأسباب، وأن الخير كله بيده، وهو المقدم وهو المؤخر، وهو الرافع وهو الخافض، فإذا رفعك لا يقدر أحد أن يضعك، وإذا وضعك فلن يرفعك أحد من الناس، وأن الدعوة لا بد لها من الجهد والمجاهدة والصبر والمصابرة. نعم يا أخواني، فقد كان درس الإيمان واليقين للشيخ خالد أبو الرجال، كان ذلك الدرس الكلمات فيه موعظة لم تكن موعظة عابرة، بل كانت بعثا من اليقين ونبضا من النور، أيقظ الأرواح التي أنهكتها الغفلة، وسقيا من يقين صاف غسل القلوب من أوهام المادة والأسباب. نعم، فقد غسل القلوب من أوهام المادة والأسباب. كان درسه عن الله عز وجل، عن التوكل عليه واللجوء إليه، وعن الإيمان به كما يعاش لا كما يقال، كأنما كانت القلوب تغرف من بحر لا ساحل له. نعم، فمن ذلك المجلس خرج الأنصار وقد تغير فيهم شيء لا يرى، صاروا يرون بقلوبهم قبل أعينهم، ويقيسون الأمور بميزان الله لا بميزان الخلق، ويرون أن القدرة لله لا للخلق، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. نعم يا أخواني، فقد علمنا الشيخ خالد أبو الرجال أن القرب من الله عز وجل ليس فكرة تفهم، بل حال يذاق، وأن الإيمان نور يسكن القلب ويسري على الجوارح. فطوبى لمجلس كهذا، وطوبى لأمة ما زال فيها رجال كهذا. فالحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بشهود تلك المجالس، والحمد لله الذي شرفنا بسماع تلك الكلمات، فشنف بها آذاننا وأحيا بها قلوبنا، فكانت نفحات رحمة ومرايا هدى وأنوار إيمان. نعم يا أخواني، ومن هذه الروضة ومن هذا البستان ننتقل بكم إلى كهف الأنصار مع السيد التهامي عليه السلام، وأرواحنا له الفداء، أنفاس الوعد ودموع العهد. فانتظرونا بإذنه جل جلاله في الخاطرة التالية. هذا وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر أمت أمت، الله أكبر أمت أمت، الله أكبر أمت أمت. لبيك يا ابن بنت رسول الله، لبيك لبيك لبيك. ولسوف ترفع بالكرامة أمتان هي بانتظارك في المقام الطاهر، فيها رجال نصروك وإنهم
من خير أنساب وخير عشائر، ولسوف ترفع بالكرامة أمة هي بانتظارك في المقام الطاهر.